حتى لا ننسى أبطالنا، والقصيدة عنوانها نظمي على الوطن والشهداء. ودائما تتغنى بالوطن، فطوبى لك وللوطن. نقول نذكر الأبطال في هذا المجال، ما زالوا لليوم صناع الوحدة، والوحدة هي الأمنية والمال، بيهم تصفى القلوب وتزول الشدة، وتبقى هذه البلاد ما فيها تخبال. أما نراك اليوم باغي تتحدى وتحسب هذه البلاد ما لها رجال، محمية بجيوش لهم قيادة، شرق وغرب جنوب وشمال، يبغوا ثورتنا وخصلتها لبدة، بالصورة والصوت تسمح على ديال. وانا جيت نسال في جيل الوحدة، خايف لا يمشون بقانا مسوال، وتحصرني أجيال في وطني لغدا. أنا اللي سالوا قبيل درمهم في الجبال، كم مفنة عمار عنك يا وردة. قولي لي وعلاش يبغوا غير المال، ونساو اللي كان في وقت الشدة سامح في الآب والأم والعيال. والمال اللي بيه تزيان القعدة كون به رجال ناضوا للقتال، وقهروا الاستعمار ما فيها جحدة. سال جبل وراس ما داروا الأبطال، قال موسوق هراس وجبال سكيكدة، جرجراو الهقار والصحراء بكمال. سال جبل زكار ولا اللعودة، شلفوا ورسميس والملعب وقدال. بطلنا ما دهشوش نارهم صهادة، سال جبل محنون والزاوية ومحال، ذوكم ولية ونذكرهم لبدة، وسيد الحسني شهيد يفهم الأقوال. في أرض الفرسان مكحل والشدة، من ذا العرش نزيد المغيلة بقبال، ومن حلوية نزيد لجبال فرندة، ومن جبل الناظور للقعدة وكسال. وتيارت وقزول أرض الشهادة، نعاشي مع جهلان وبن سطرة في البال، والثامن نجوان ذكرى خالدة تبقى في التاريخ صورة للأجيال. يا شجرة لله عيدي لهم لبدة، واحكي لهم كيفاه بكوا كل جهال، جيل يخبر جيل عن جيل الوحدة، بالنخوة والإيمان جابوا الاستقلال، واصبحنا حرين وبلادنا وحدة، ومشى ذا الغدار مهزوم ورحال. وارحم يا ربي جميع الشهادة، واحفظ يا ربي بلادي صون رجال، ودير عليها صور من شبان غدا. اتوارق ونظاب والقبايل الأبطال، شوية وعرب يحموها لبدة. وانا جيت اليوم بهذا المقال، سهل لي يا خلقي في ذا المبدأ، عابد حاتم رابش عارو قوال. وتفكرت ابطال في وقت الشدة، وصلت على احمد خاتم الارسال. الف سلام عليك يا نور الهدى، تحيا الجزائر، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. اخي عمر، شكرا جزيلا لحاتم عابد ابن ولاية تيارت، والمجد والخلود لشهدائنا الابرار.